ان شاء الله غادي ينال الاعجاب ديالكم وانا متاكده، خصوصا النساء. هذا الفيديو خاص بالنساء. اتواب كما كتشوفوا، محل ديال الاتواب، الناس اللي بغاو هكا تويبات غزالين البرد. وبالنسبة لهذا المحل البنات راه كيبيع جميع انواع الاثواب، جميع انواع الاثواب، يعني حتى من les couettes و les draps واي حاجه، اي حاجة البنات كيتباع عند هذا المحل. كيف ما شفتوا غادي نخليكم مع الفيديو حتى الاخر، غادي نخلي لكم la carte visite، العنوان بالضبط بالضبط. ودابا خليكم فرجه ممتعه، تشوفوا معايا التويبات كاشمير، تشوفوا معايا الصوفا بولات، تشوفوا معايا الفوده، تشوفوا معايا جميع انواع الاثواب. شوفوا اي حاجة تخطر لكم على البال كاينه في هذا المحل. donc معاملة ما نتذكروش عليها. المحل كبير ما شاء الله، فيه جميع كما قلت لكم انواع الاثواب. والمهم المهم المهم واللي غادي يعجبكم وغادي.